اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ لو أول مرة تشوفوني أو تزوروني، أنا أميرة أحمد. ودي قناتي. لو أول مرة تشوفوني فعلوا زر الجرس واشتركوا في القناة عشان يوصلكوا كل جديد. النهاردة انت جاية لنا بإيه يا أميرة؟ النهاردة أنا جاية لكم بأكلة شعبية جميلة حلوة قوي مصرية أصيلة. هي ايه؟ هي البصارة. بتتعمل من مكونات بسيطة جدا من مقادير موجودة في كل بيت. ب10 جنيه هتعملي ال5 أطباق الحلوين اللي قدامك دول. تمام كده. تتغدي بيهم، تحطيهم في التلاجة، ممكن تفطري بيهم مكان الفول المدمس. بدل ما ندمس فول ممكن نعمل البصارة ونحطها في التلاجة نفطر بيها. نعملها غدوة جنب شوية بتنجان مخللين ولا حاجة. جنب شوية بيض مدقلجين وشوية بطاطس محمرين. المهم ان احنا نقتصد ونلم ايدينا شوية في ظل الاسعار الغالية وجشع التجار اللي احنا فيه اليومين دول. وعشان ما اطولش عليكم حبايب قلبي، ما بحبش اتكلم كتير عشان ما ضايقكوش، يلا بينا نخش على الوصفة بتاعتنا ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. ويلا بينا بقى يا حبايب قلبي نخش على المقادير وعلى الوصفة بتاعتنا. النهاردة معانا أكلة شعبية تحفة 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 تحفة. نقول بسم الله خير الأسماء، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. النهاردة بقى هنعمل طريقة البصارة، حاجة شعبية كده تحفة، حاجة مصرية ملهاش حل. لو دقتيها هتعمليها على طول وتحطيها عندك في التلاجة وتطلعيها كل يوم زيها زي الفول بالظبط. معايا هنا نص كيلو من الفول المدشوش. انا غسلته ونقعته من بالليل، نقعته بالشكل ده كده طري معايا اهوت. تمام اهو، اهو بكل سهولة. نقعته من بالليل معايا، هنزل بيه في الحلة بتاعتي. هنا انا غسلته ونقعته. تمام. كل الطريقة مش هتاخد معاكي 10 دقايق تحضير. كده انا معايا نص كيلو الفول المدشوش بتاعي. نص كيلو فول، زي الفول المدشوش ده اللي مش عارفه، اللي هو زي الفول المدمس اللي احنا بناكله بس مقشر. تمام كده. انا نقعته من بالليل، غسلته غسيل جيد جدا ونقعته. قمت الصبح غسلته وصفيته وهعمل بيه البصاره بتاعتي. معايا هنا ايه؟ معايا هنا بصلتين صغيرين، معايا طماطمايه، معايا فصين توم مفرومين، معايا قرنين فلفل مقطعاهم بالشكل ده. قطعيهم بالطريقه اللي تعجبك، المهم كل ده هيتفرم في بعض. كل ده اما ينزل على النار هيتفرم في بعضه. معايا ايه تاني؟ معايا حزبة كزبرة وبقدونس. حزمة كزبرة وبقدونس بس، مش هنزل بيها خالص على الوصفة غير اخر 10 دقايق على النار علشان الخضار بتاعي ما يسودش. تمام كده. انا هرفع دي على النار، بس الخضار بتاعي المفروض ان انا احطه هنا، بس انا مش هحطه غير قبل ما اطفي النار ب10 دقايق علشان الخضار بتاعي ما يسودش الوصفة بتاعتي. تمام كده. معايا هنا بقى المية اللي انا هسلق فيها الكلام ده كله اهي. معاكي مثلا قولي يعني حطي مية حسب الكمية اللي انت عاملاها. عاملة ربع كيلو فول، عاملة نص كيلو فول، المهم حطي مية كافية بحيث ان هو لما يغلي معاكي ما يتحرقش او ما يتشعوطش منك، يبقى فيه ميه كافيه علشان احنا لسه هنضربه في الخلاط او نضربه بالهاند بلندر ايا كان بقى. ننزل بالميه بتاعتنا دي بالطريقه دي كده. والله يا جماعه البصاره دي تحفه تحفه تحفه. يلا بقى بينا بقى نعمل الحاجات الشعبيه بتاعتنا الجميله دي. تمام كده اهو. هتقعد معايا على النار قد ايه؟ هتقعد معايا على النار نص ساعه غليه لغايه لما كل المكونات دي تتهرى في بعضها. وهرجع لك وهي على النار تاني عشان اوريها لك قبل ما احط الخضار. وبكده يا حبايب قلبي هنزل بقى بالخضار بتاعي. عدى كده ربع ساعة على الفول بتاعي اتهرى خالص اهو، والمكونات بتاعتي قربت تتهرى. هنزل بقى بربطة الخضرة بتاعتي. تمام. انا واخدة الورق بس يا جماعة، يا ريت بس تاخدوا الورق ما يبقاش فيه عنق كتير علشان يعني ما تيجي تفرميها ما يبقاش فيها حاجة باينة يعني. نزلت بقى بالخضرة بتاعتي هنا كده. هسيبها تغلي لمدة 5 دقايق او 10 دقايق وبعد كده هطفي النار وهرجع لك تاني اقولك عشان احنا هنفرمها ازاي مع بعض. كده يا ولاد يلا بينا نكمل بقى المرحلة بتاعة البصارة بتاعتنا. معايا هنا حلة على النار، هنزل فيها بشوية كده من الزيت حلوين محترمين كده. تمام. 5 معالق زيت كده ولا حاجة. معايا بقى معلقة برضو كده محترمة من التوم اهي. تمام. هنزل بيها في الزيت بتاعي واقلب بقى كده ايه تقليبه حلوه كده. لما تتشوح كده معايا، لازم تتشوح كده وتشم ريحتها.
انا في المرحله دي حطيت الزيت والثوم، وانا فرمت الخليط بتاعي، فرمته في الخلاط وصفيته بالمصفى. انا ما عملتش فيه اكتر من كده. استنيت لما برد شويه، حطيته في الخلاط، فرمته وصفيته بالمصفى، عشان لو في اي شوائب ولا اي حاجه من البصل ولا الطماطم ولا الفلفل اللي احنا كنا حاطينه، يبقى ايه، حلو كده وجميل كده. تمام كده. هستنى بقى لغايه لما الثوم بتاعي ياخد تشويحه كده حلوه معايا. الثوم بتاعي خد تحميره جميله اهيت. تمام. معايا هنا بقى الخليط بتاعي اهو، زي ما احنا شايفين كده، يا رب يكون باين في الكاميرا. انا فرمته في الخلاط اهو، فرمته في الخلاط وصفيته بالمصفى عشان لو في اي شوائب ولا الكلام ده كله. وهنزل بيه بقى هنا كده. يا رب تكون الطريقه دي نالت اعجابكم كده يا حبايبي. والله يا جماعه ريحتها تحفه، بسم الله ما شاء الله، يعني جميله وريحتها حلوه قوي. جربوها على طريقتي دي يا جماعه هتحبوها. معايا هنا بقى البهارات بتاعتي عشان كله يغلي مع بعضه. معايا هنا بقى شويه من الكمون اهو، ومعايا شويه من الفلفل الاسمر، لا قصدي الكزبره الناشفه. شويه من الكمون وشويه من الكزبره الناشفه اهو، وشويه من الفلفل الاسمر. تمام كده. كده انا حطيت كل البهارات بتاعتي. معايا هنا بقى مكون، حابه تحطيه حطيه، مش حابه تحطيه ما تحطيهوش. بس انا بقول لك حطيه ليه. انا هقول لك عليه هو مكون ايه دلوقتي. بقول لك حطيه ليه تحطيه، لان انا معايا هنا الفول. طبعا كلنا عارفين ان بيعمل انتفاخات، فحطينا كمون برضو مش هيغني ان يحوش الانتفاخات او الغازات او الكلام ده كله. فنحط ايه بقى بيخليه تحفه يا جماعه الحاجه اللي انا هحطها دي. بصي معايا معلقه كده من النعناع الناشف، انزل بيها هنا كده اهو. بجد يا جماعة بتوديكي في حتة تانية مع البصارة، وفي نفس الوقت بتشيل الغازات، تشيل انتفاخات من القولون والكلام ده كله. الناس اللي تعبانة من البقوليات او بتتعب من الفول والكلام ده كله، بتعمل عندها غازات وانتفاخات. والله يا جماعة معلقة النعناع دي بتفرق جامد في البصارة. تمام كده. بتفرق جامد جدا في البصارة على فكرة اهو. هتغلي غلوة وهطفي عليها النار، بس كده مش اكتر من كده. أكلة اقتصادية وتحفة جدا ومغذية جدا. وهتحطها في أطباق عندك وتحطيها في التلاجة، ممكن تتاكل ساقعة عادي، ممكن تتاكل سخنة عادي. بتتاكل لو طالعة من التلاجة بتتاكل عادي مفيش أي مشكلة. لو هي سخنة برضو بتتاكل مفيش أي مشكلة. بتبقى عندك بديل للفول بتاع الصبح، يبقى كده طبق بصارة حلو قوي تحطيه على الفطار. أو بتبقى مثلا غدوة حلوة مع شوية بتنجان مخلل، شوية بطاطس محمرين ويلا واليوم يعدي. ونقتصد كده يا جماعة ونلم ايدينا كده شوية. الدنيا بقت غالية نار، والله يا جماعة الدنيا بقت غالية نار قوي. الفراخ بقت بكده بقد كده، واللحمة بقت بقد كده، والخضار كل حاجة ب10 وكل حاجة ب20 وكل حاجة ب15. الله المستعان، الأسعار غالية على الناس قوي، ربنا يفكها عليكم وعلينا يا رب العالمين. وما ننساش الصلاة على الرسول، ما صليناش على الرسول النهاردة خالص يا جماعة مع بعض. نقول اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ونذكر ربنا كتير يا جماعة، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. نستغفر كتير، الاستغفار بيفك كروب. الاستغفار بيفك كروب كتير جدا يا جماعة. ربنا يفك كربكم وكربنا، ويفك ضيقتكم وضيقتنا، ويفك ضيق كل متضايق. اللهم امين يا رب العالمين. واشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم امين يا رب العالمين. ربنا يبارك فيكم حبايبي، ويبارك في اولادكم، ويبارك في ولادي، ويبارك لكم يا رب، اللهم امين يا رب العالمين. وكده حبايب قلبي، بعد الغلوة دي كده انا هطفي بقى، مش هسيبها ان هي. هو عامة البصارة لما تصبيها في اطباق
بتتقل. فهي انا هخليها تاخد الغلوه دي كده، وهطفي النار على كده وهرجع لك تاني عشان لسه معانا خطوتين كمان. تمام كده يا حبايبي. وبكده يا حبايب قلبي بقى نروح للمرحلة الأخيرة. جبت طاسة حطيتها على النار، حطيت فيها شوية من الزيت، جبت هنا بصلاية قطعتها رفيع بالشكل اللي احنا شايفينه ده، انزل بيها هنا كده حبايبي واحمرها كويس جدا عشان دي اللي انا هحطها على الوش بتاع البصارة بتاعتي. تمام. ممكن تعمليها سادة، ممكن تحمري شوية توم وتحطيهم، ممكن تحمري شوية بصل وتحطيهم. انا هعمل بصل على توم، احنا بنحبها كده، بنحب نحط البصل على التوم كده متحمرين، نحط عليهم شويه فلفل اسمر وشويه ملح. من الحق يا جماعه انا حطيت ملح على البصاره لان انا نسيت احطه معاكم. تمام. انا كنت ناسيه احطه معاكم، فحطيت البصاره على الملح علشان ما تقولوش ايه هو فين الملح، او مثلا بتتعمل من غير ملح. لا، هي بتتعمل بملح، انا كنت ناسيه بس. انزل هنا كده بربع معلقه ملح يعني كده على البصل بتاعي. تمام. وحمره كده كويس، انا عايزاه يتحمر كويس بحيث ان انا لما اعمل البصاره في الاطباق احط البصل ده على الوش كده. تمام. هحمره يعني ايه نفس التحميره بتاعت الكشري المصري كده يا جماعه، اللي هو البصل الورد اللي احنا بنقول عليه ورد. تمام. والله يا جماعه اكله حلوه قوي واقتصاديه وشعبيه وجميله. اكل بالعيش، جنبها بقى شويه بتنجان كده مخللين، شويه بطاطس محمرين، بيضتين مسلوقين، اي حاجه حطيها جنبها هتتاكل. هتبقى غدوه جميله وسريعه كده. مش هتكلفك حاجه، نص كيلو فول يعني ب10 جنيه مش حاجه، وشويه الخضار اللي حواليها. الله المستعان يعني على الاسعار. ربنا يعينكم ويعيننا يا رب، اللهم امين يا رب العالمين. وكده حبايب قلبي انا حمرت البصل بتاعي وخد اللون الجميل بتاعي اللي انا عايزاه ده. عملت كده معلقه من الثوم برده معايا في نفس الطاسه وفي نفس الحاجات. تمام كده. ميلت بس البصل في جنب وفي نفس الطاسه اهو، وهاخد له لون بس على السريع كده ياخدوا من ريحه بعض، وهرجع اقلبهم على بعض تاني علشان احطهم بقى على وش قلت كده بشويه فلفل اسمر اهو. انا كده حطيت شويه فلفل اسمر وشويه ملح. تمام. حمر كده تحميره حلوه كده، حمرهم كده تحميره حلوه كده مع بعض ياخدوا اللون الجميل ده اهو. بس قلبتهم كده اهوت في بعض، يبقى كده توم وبصل هو اللي هيتحط على الوش بتاع البصاره بتاعتي. الله على الريحه. كده حبايبي البصاره بتاعتي اهي، هعمل كده اهو اهو. الله الله بجد، الله بجد على الريحه اهو. وهو سخن كده والبصاره سخنه، مش متخيلين بقى، مش متخيلين ومش شامين. انتوا لو شامين كل واحد فيكم هيجيب له كده رغيف كده ايه ناشف كده، رغيف مقمر كده، ويجي يقعد عندي هنا كده وناكل مع بعض ونعمل شويه بتنجان مخلل، شويه بطاطس كده محمرين كده، وشويه بيض مدقلك كده. الله الله بجد، الله بجد. شفتم البصاره بتاعتي بقى؟ طب شفتوا الطريقه دي عند حد قبل كده؟ بامانه بامانه شفتوا الطريقه دي عند حد قبل كده؟ اهو. يا رب تكون وصفتي النهارده عجبتكم ونالت اعجابكم. يا رب اكون عند حسن ظنكم. دمتم سالمين، دمتم في حياتي نعمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.